رواد اليوتيوب الباحثين عن المعرفة النافعة، أهلا وسهلا بكم في درس جديد من دروس تعلم الأفتر إفكتس. اليوم سوف نتعلم هذه التقنية. كما تلاحظون هذه تقنية الكتابة بالآلة الكاتبة. سوف نتعلم كيفية صنع مثل هذه بطبيعة الحال الأنيميشن وكتابة حروف أو كلمات بطريقة الآلة الكاتبة. إذا نبدأ. أول ما سنحتاجه هو بطبيعة الحال إلى صوت الآلة الكاتبة، ثم إلى بطبيعة صورة للآلة الكاتبة، ثم إلى ورق يشبه الورق الذي يستعمل في الآلة الكاتبة، وإلى المسطرة التي توجد على الآلة الكاتبة. إذا نسحب هذه الملفات إلى هنا. طبيعة الحال أول ما سنبدأ به هو فتح طبيعة الحال عفوا سوف نكتب هنا composition شديدة. نكتب type writer. سنحتاج فقط إلى 5 ثواني ونضغط. طبيعة الحال حجم هذه الكومبوزيشن سيكون HD، أي 1280 على 720. ثم نضغط OK. عفوا، أول ما سنقوم به هو سحب هذا الويف أي الصوت الآلة الكاتبة، ثم نضغط هنا لنظهر ويف فورم، وهي الموجات التي عليها سوف نبدأ بطبيعة الحال الكتابة. سنسحب قليلا هذا اللاير إلى الخلف، ثم نذهب إلى هنا إلى حيث أول صوت للنقرة، نقرة الآلة الكاتبة، ثم نضغط بطبيعة الحال هنا ونضغط على نجمة في لوحة المفاتيح لنضع هذه العلامة التي ستساعدنا على تحريك بطبيعة الحال الكتابة بطبيعة الحال بإيقاع مع هذه النقرات. نضغط مرة أخرى. بطبيعة الحال دائما نتحرى هذا حيث يرتفع الصوت هنا في هذه الموجة، ثم نضغط مرة أخرى، ثم نذهب إلى هنا ونضغط نجمة مرة أخرى. بطبيعة الحال سوف أكتب بطبيعة الحال سنحتاج إلى عدد الأحرف كاسمي بنور خالد، الباء والنون والواو والراء، ثم الخاء والألف واللام والدال، أي 8 حروف. إذا الآن قد وضعنا 4 الأحرف الأولى. سوف نذهب إلى هنا ونضع علامة أخرى الحرف الخامس. بطبيعة الحال يمكنكم استعمال page up أو page down لتحريك هذه بطبيعة الحال الأيقونة التي تتحكم في الزمان الكومبوزيشن. ثم نضغط نجمة مرة أخرى، ثم نتحرك إلى هنا ونضغط نجمة مرة أخرى. قد وصلنا إلى 3 6. لا زال معنا حرفين. بطبيعة الحال نضغط مرة أخرى ونضع نجمة هنا ونجمة أخرى هنا. إذن 4 و4 8. هذا كل ما سنحتاجه بطبيعة الحال. إذن ما سنقوم به مرة أخرى هو بطبيعة الحال سنسحب هذه الصورة، وهي صورة لورق، ونضعه هنا. بطبيعة الحال سيأخذ بعض الوقت. سوف نرفع الحجم في أنما إلى هنا، ثم بطبيعة الحال نسحبه إلى هذه المنطقة ونضعه. ثم بعد ذلك سوف نأخذ التكست تول. بطبيعة الحال يمكنكم كتابة أي اسم تريدونه حسب طبيعة الحال ما تشتغلون عليه. أنا سأكتفي باسمي فقط كمثال خلال هذا الدرس. نضغط بطبيعة الحال قبل ذلك سنضع نضغط على Title Action Save لكي نرى مركز. بطبيعة الحال هذا المركز هذا سيساعدنا على وضع الكتابة في المكان المناسب. ونضغط بالزر الأيمن الفأرة ونختار Paste، ثم نضغط هنا ونسحب
الحرف الأول وهو حرف الباء، ونضعه بالموازاة مع هذه بطبيعة الحال هذا الرمز الذي هو يعبر عن وسط منطقة الاشتغال. بعد ذلك سنذهب إلى هنا وإلى خصائص، نظهر خصائص بطبيعة الحال التكست، ثم نختار هنا animate وسنختار opacity. كما لاحظتم أن سيظهر بطبيعة الحال مع إيقاع كل نقرة بطبيعة الحال الآلة الكاتبة سنظهر حرفا. إذا نخفي الأوباسيتي، نضع قيمة الصفر، ثم نضغط هنا على range selector. إذا قلنا سوف نحرك هنا، لاحظ إذا حركنا قيمة ستار يبدأ بظهور بطبيعة الحال هذه الكتابة، ولكن تظهر من اليسار إلى اليمين. نحن سنحتاج إلى إظهار الكتابة من اليمين إلى اليسار بطبيعة الحال، لأننا في اللغة العربية بطبيعة الحال نكتب من اليمين إلى اليسار. إذا كانت لكم كتابة باللغة بطبيعة الحال باللغة الأجنبية كالإنجليزية أو الفرنسية أو حتى الإسبانية، يمكنكم بطبيعة الحال استعمال ستار عوض عفوا أند. إذا سوف نقوم برفع قيمة أند إلى هنا. تلاحظون أننا عندما نحرك قيمة أند أن الحرف لا يظهر بطبيعة الحال بشكل فوري، وإنما تظهر بعض جنباته ثم يظهر بعد ذلك. ونحن نحتاج بطبيعة الحال كما لاحظتم خلال هذا المثال، نحتاج إلى بطبيعة الحال أن يظهر الكتاب مرة واحدة. كيف نفعل ذلك؟ سوف نضغط على Advanced هنا ونظهر بطبيعة الحال سوف نخفض السموثنس إلى 0 ونجعل عوض البرسنتج نضع index. وهكذا بطبيعة الحال سوف تلاحظون أننا إذا رفعنا القيمة إلى 9 هنا يظهر الحرف بشكل تلقائي. إذا نضع 9، وبطبيعة الحال سوف نذهب إلى هنا إلى أول علامة وضعناها على بطبيعة الحال. هذه العلامات التي وضعناها بواسطة الضغط على نجمة هي علامات توافق النقرة الصوتية. إذا سوف نضغط على page up للرجوع إلى الوراء بفريم واحدة، ثم نصعد إلى أعلى ونضع بطبيعة الحال key frame هنا عفوا إلى في الأند هنا key frame، ثم سوف نخفي هذا حتى يظهر لنا جميع ما نقوم به، ونضغط على U لنظهر الكي فريم، ثم نضغط على page down لنتحرك إلى بطبيعة الحال موافقة مع النقرة هنا، ونضع 8 مثلا. هذه القيم قد تختلف حسب عدد الأحرف التي بطبيعة الحال في الكلمة التي تريدون أن تشتغلون عليها. يمكنكم تجريب القيم التي قد تساعدكم على القيام بإظهار الحروف. تلاحظون قد أظهرنا حرف الباء. سوف نذهب إلى النقرة الثانية، أي النقرة الصوتية للآلة الكاتبة، ثم نضغط على page up للرجوع إلى الخلف بطبيعة الحال بفريم واحدة، ونضغط هنا لوضع key frame. ماذا key frame؟ وهي بنفس القيمة. ثم نضغط page down مرة أخرى لنوافق النقرة الصوتية، ونغير قيمة 8 إلى 7. تلاحظون قد ظهر الحرف الثاني، ونفعل هذا في جميع بطبيعة الحال باقي الأحرف. نعود إلى الوراء بpage down ونضع key frame ونضغط على page down ونغير القيمة إلى 6 مثلا هنا، ثم نذهب إلى هنا ونضع بطبيعة الحال نضغط على page up للرجوع إلى الوراء، ونضع key frame ونضغط على page down ونغير القيمة إلى 5 مثلا، ثم نتحرك إلى الأمام هنا ونضغط page up للرجوع إلى الخلف بفريم واحدة، ونضغط هنا لوضع key frame،
ثم نضغط بطبيعة الحال على page down ونرفع نخفض القيمة إلى 4. تلاحظون لم يظهر الحرف، نضع 3 وهكذا قد ظهر الحرف، لأن هذا الاندكس بطبيعة الحال هو موافق لكل حرف، ويعتبر أن بطبيعة الحال هذا الفراغ أي سبيس بين حرف الراء والخاء كحرف كاندكس، لهذا لم يظهر في 4. احتجنا إلى تخفيض القيمة إلى 3 حتى بطبيعة الحال يظهر حرف الخاء. ثم نذهب إلى هنا ونضغط على page up للرجوع إلى الخلف، ونضع keyframe ونضغط على page down ونخفض القيمة إلى 2 ونضغط enter. ثم نذهب إلى هنا بطبيعة الحال ونضغط على page up للرجوع إلى الخلف، وضع keyframe ثم page down ونرفع نخفض القيمة إلى 1 ونظهر حرف الألف، ثم إلى آخر حرف. هنا نضغط مرة أخرى إلى page up ونضع keyframe قد رجعت إلى الوراء. نذهب إلى هنا page up ونضغط على الكي فريم هنا، ثم page down ونضغط هنا على 0 هذه المرة، وهكذا نكون قد أنهينا. بطبيعة الحال تلاحظون أن هذا ستكون بطبيعة الحال موافقة للكي فريم. إذا ضغطنا على 0 في لوحة المفاتيح سوف نقوم بطبيعة الحال كما تلاحظون قد وافقنا أن نقرأ على إظهار الحرف كما خلال هذا المثال. إذن سوف نخفض إلى هنا ونضغط بطبيعة الحال، لأننا لا نحتاج إلى باقي بطبيعة الحال الكومبوزيشن. سوف ننتقل إلى بطبيعة الحال تحريك هذا الحرف كما يقع في الآلة الكاتبة من اليمين إلى اليسار. بطبيعة الحال من اليسار إلى اليمين عفوا، لأننا في اللغة العربية عادة نكتب من اليمين إلى اليسار، وبطبيعة الحال الحرف عليه أن يرجع من اليسار إلى اليمين. أرجو أن لا أكون قد بطبيعة الحال خلقت لكم مشكلا في الفهم. سوف يتضح لكم الآن المعنى هنا. سوف نضع الآلة الكاتبة في هذا المكان تلاحظون. بطبيعة الحال بعد ذلك سوف نضع أيضا البار هنا، سوف نرفع قيمتها سكيل حال أننا سنحتاج نضعها هنا بطبيعة الحال بموافقة هذا المثلث في منتصف. بطبيعة الحال سوف الآن نحتاج إلى layer new وإلى null object. هذا النول object سوف نضعه بطبيعة الحال كما تلاحظون قد البوزيشن توافق منتصف الكومبوزيشن التي نشتغل عليها. نضغط على هذا النون ونضغط على P لإظهار position، ثم نرجع إلى أول حرف هنا حيث ظهر الحرف هنا، ونضغط على P لنضع key frame، ثم ننتقل إلى هنا ونضع key frame أخرى، ثم نتحرك إلى هنا، ثم نضغط على هنا لنرفع قيمة عفوا سوف قبل ذلك سوف نجعل أن هذا التكست نضغط على هذا الحلزون هنا ونقوم بربطه بالنور. ماذا يفعل هذا الأمر؟ أننا ربطنا هذه الكتابة بهذا النور، حيث إذا تحرك هذا النور ستلاحظون أننا إذا غيرنا قيمة هذا النور يتحرك معه التكست. سوف نقوم بتحريكه من اليسار إلى اليمين حتى
يوافق أن حرف النون منتصف هذه الكومبوزيشن. ثم نذهب إلى بطبيعة الحال إلى هنا قبل ظهور حرف بطبيعة الحال الواو، ونضع كي فريم. ثم هنا نقوم برفع القيمة إلى حيث منتصف الكتابة هنا. ثم نفعل ذلك لباقي الحروف. قبل أن يظهر حرف الراء نضع كي فريم، ثم نلتقط إلى هنا ونرفع قيمة حرف الراء، قيمة البوزيشن للنول اوبجكت حتى يوافق حرف الراء منتصف بطبيعة الحال المشهد الذي نشتغل عليه. ثم إلى هنا قبل ظهور حرف الخاء نضع كي فريم للبوزيشن للنول، ثم بعد ذلك نرفع القيمة حتى يوافق حرف الخاء منتصف هذا بطبيعة الحال المشهد الذي نشتغل عليه. ونذهب إلى هنا قبل أن يظهر نضع كي فريم للبوزيشن، ثم نرفع القيمة حتى يوافق المنتصف. وكذلك بالنسبة لحرف اللام قبل أن يظهر نضع كي فريم، ثم بعد أن يظهر نرفع القيمة إلى أن يوافق هذه البوزيشن. ثم نذهب إلى هنا قبل حرف الدال نضع كي فريم، وهنا نرفع القيمة حتى يظهر حرف الدال في منتصف. وهكذا نكون قد أظهرنا بطبيعة الحال الكتابة بطريقة التي تكون على بطبيعة الحال آلة الكتابة. حتى نضيف واقعية إلى هذا بطبيعة الحال المشهد، سوف نربط بطبيعة الحال البار، أي هذه المسطرة، بنفس الطريقة نضغط على هذا الحلزون ونرفعه إلى النون ونربطه به. ونفس الشيء بالنسبة للورقة، نرفع هذا الحلزون ثم نربطه. وهكذا إذا لاحظتم أن المسطرة والكتابة تتحركان معا في نفس الاتجاه. أرجو أنكم قد تعلمتم شيئا جديدا معي خلال هذا الدرس. لأي استفسارات أو تساؤلات يمكنكم مراسلتي على البريد الإلكتروني خالد بنور أو بنور خالد @gmail.com، أو على قناة اليوتيوب بنور خالد. لم يبقى لي سوى أن أتمنى لكم بطبيعة الحال يوما طيبا، وإلى اللقاء في حلقة أخرى إن شاء الله.